السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة. غرزتي النهاردة اسمها غرزة طائر الوطواط. صحيح شرحت معاكم غرزة قبل كده اسمها طائر الوطواط، لكن كل واحدة مختلفة في الغرزتين عن بعضها في كل حاجة في الشكل بتاعها. صحيح بيدوني الاتنين شكل طائر الوطواط، بس كل واحدة فيهم بتديني شكل الوطواط بشكل مختلف عن التانية. بتختلف في التكوين، وبتختلف في عدد سلاسل البداية، وبتختلف في طريقة العمل. النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا هو مضاعفات رقم 13، يعني بعد ما بتضاعفي رقم 13 أكتر من مرة بزود سلسلة واحدة بس. طيب يا رندا، ايه الغرز اللي بتستخدميها داخل غرزتنا النهاردة؟ بنستخدم غرزة السلسلة، غرزة الحشو، غرزة العمود بلفة. طيب نقدر نعمل بيها ايه؟ نقدر نعمل بيها شال مستطيل، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها كوفية، تقدري تعملي منها كارديجان، تقدري تعملي منها ستارة لو هتستخدميها في المفروشات، او مفرش سفرة او مفرش سرير خفيف، بيكون حلوة جدا وجميلة، وفي نفس الوقت سهلة وبسيطة، ما فيهاش اي تعب خالص، وما فيهاش كمان من الغرز المفرغة، يعني تقدري تستخدمي فيها كمية خيط قليلة وتديكي مساحة كبيرة من الشغل. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم، وطبعا تقدري تشتغليها باي نوع خيط انت حباه. بسم الله هنسيب مسافة من الخيط ونلف الخيط حلقة على الهواء. بدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هنبتدي نكون مجموعة من مضاعفات رقم 13، وفي النهاية خالص بزود سلسلة واحدة بس. طيب علشان نعمل مجموعة من السلاسل ازاي بشتغل سلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بقول بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط وبخرج من الحلقة دي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. نرجع تاني بنكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كمان مرة يا بنات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده ضاعفت طبعا رقم 13 3 مرات زي ما احنا شايفين. في النهاية خالص برتفع كمان سلسلة، وده بيكون طبعا من العدد اللي بنشتغل عليه. طيب اول حاجة طبعا بنبتدي نشتغلها هي غرزة عمود بلفة. بشتغله فين يا بنات؟ اول حاجة بسيب 1 2 3 4، بعتبرهم طبعا الثلاث سلاسل الاولانيين دول هم عمود بلفة، والسلسلة رقم 4 هي اللي ارتفعت من عندها العمود بلفة بتاعي. هروح بقى للسلسله رقم 5 واشتغل غرزه عمود بلفه. طيب بشتغل غرزه العمود بلفه ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه واحده بس، بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده. بنسيب بقى 1 2 3 4، بدخل في الباك لوب الحلقه الخلفيه للسلسله، الف الخيط واسحبه واخرج. هرفع بس الخيط بتاعي شويه كده، بقى معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده يبقى احنا كونا ايه يا بنات؟ كونا عمودين بلفه في بدايه السطر بتاعي. بعد العمودين اللي في الاول طبعا في النهايه خالص بيكون عندي كمان عمودين، باخد سلسلتين 1 2 وبسيب زيهم من تحت 1 2 وبروح لرقم 3 وبشتغل غرزه عمود بلفه. تاني بكرر العمود بلفه، بيكون معايا حلقه على الابره، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، قلنا هنسيب من تحت سلسلتين زي اللي خدناهم فوق بالظبط، واروح لرقم 3 بدخل في الباك لوب الحلقه الخلفيه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج. كده معايا 3 حلقات من حلقتين، اتبقوا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. احنا اشتغلنا عمودين سلسلتين، هناخد بعديهم كمان سلسلتين عمود كده، وبعد كده سلسلتين 1 2، يبقى عمودين سلسلتين عمود سلسلتين. خلاص يا بنات، هلف الخيط، هسيب بقى 1 2 وهروح اشتغل 10 غرزة عمود بلفة على 10 سلاسل هيقابلوني. كده 1 2 في السلسلة اللي بعدها، 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى في البداية سيبنا 4 سلاسل، اشتغلنا عمود في سلسلة رقم 5، بعد كده خدت سلسلتين سبت تحتهم سلسلتين واشتغلت عمود، سلسلتين سبت تحتهم سلسلتين، وبعد كده اشتغلت 10 غرزة عمود بلفة. طيب المرحلة اللي جاية هاخد 8 سلاسل من فوق مسافة، 1 2 3 4، دول هيكونوا في الاتجاه ده،
1 2 3 4 بيكونوا طبعا في الاتجاه التاني. وهنسيب من تحت كام فراغ يا بنات؟ هسيب 1 2 3 وهروح لرقم 4 وابتدي تاني اشتغل 10 غرزة عمود بلفة. بنسيب 1 2 3 واروح اشتغل 10 غرزة عمود بلفة تاني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ما خلصت 10 غرزة عمود بلفة المفروض بنعمل ايه يا بنات؟ باخد سلسلتين 1 2، هلاقي عندي هنا طبعا هسيب زيهم 1 2 من تحت وادخل في رقم 3 واشغل عمود. ارجع اخد سلسلتين 1 2، هنسيب سلسلتين واخر غرزتين عندي هشتغل فوق كل واحدة منهم غرزة عمود بلفة 1، يعني 1 عمود وفي السلسلة الاخيرة 1 عمود. وهنبص نلاقي طبعا زي ما بنبتدي بنختم الشغل بتاعنا. احنا طبعا انتوا لما هتعملوا مضاعفات اكتر هتبان معاكم طبعا شكل مكان العنكبوت، يعني لو كنا عملنا كمان مرة كان هتبقى اكبر وشكل العنكبوت هيكون في اكتر من مكان. يعني انا شكل العنكبوت عندي هيكون هنا مكون طبعا شكل واحد منهم بس، لكن انتوا لما هتعملوا اكتر من مضاعفات هتبصوا تلاقوا شكل العنكبوت عندكم بيتكون اكتر من مرة. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ هنبتدي نرتفع 3 سلسلة. ودايما هقول لكم على حاجة، في مكان عندنا ثابت دايما هنشتغلوا بنفس شكل. العمودين اللي في الاول هيكونوا فوقيهم دايما باستمرار في الارتفاع بتاعي كله على مدى السطور اللي هشتغلها 2 عمود، والاتنين عمود اللي في الاخر بردك على مدى ارتفاعي كله بيكونوا هما الاتنين عمود، مفيش تغيير فيهم. يعني برتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة وبعتبرهم اول عمود بلفة عندي. وطبعا الفراغ الاول اللي هو فوق اول عمود اشتغلنا فوقيه اول 3 سلاسل اللي هو العمود بلفة الاول. هروح بقى للفراغ رقم 2. بنشتغل فين يا بنات؟ هنا عندي بقى مش سلاسل، عندي غرز طبيعية. شايفين الفراغ الصغير دوت هو اللي بنزل اشتغل فيه. تحت حرف الفي بيكون عندي الحلقة الأمامية والخلفية على الإبرة. هلف الخيط على الإبرة وهدخل تحت حرف الفي للغرزة رقم 2. هلف الخيط واخرج، معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده اشتغلنا عمودين بلفة فوق العمودين بتوعنا طبعا اللي هم في الأول. هاخد 3 سلاسل 1 2 3 سلسلة وهننزل نشتغل. هسيب بقى السلسلتين دول واروح للعمود اللي في النص هنا اشتغل ايه فوقيه؟ غرزة حشو. طيب غرزة الحشو بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل تحت طبعا الفراغ اللي هو ايه فوق العمود دوت، الف الخيط واخرج. معايا كده على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده بكون عملت غرزة حشو. هرتفع 1 2 3 وهروح اشتغل فين؟ شايفين بقى العمود الاول من تحت هنا هشتغل فوقيه عمود واحد بس. طيب بعد كده يا رندا هنعمل ايه؟ هاخد سلسلتين 1 2 واروح اشتغل. احنا طبعا اشتغلنا على اول عمود، هسيب 1 2 واروح اشتغل في رقم 3 غرزة عمود بلفة. بسيب 1 2 واروح اشتغل عمود، واللي بعده كمان عمود يبقى 2، واللي بعده كمان عمود يبقى 3، واللي بعده عمود يبقى 4. طيب بعد ما اشتغلنا الأربعة غرزة عمود زي ما احنا شايفين، قبل ما اروح للسلاسل دي طبعا هنعمل ايه؟ هنعمل 5 سلسلة يا بنات. 1 2 3 4 5. وهروح فين؟ هعد بقى من هنا. انا عندي 8 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل او من النص هنا بعمل غرزة حشو في السلسلة اللي بعدها غرزة حشو. لو هتعدوا طبعا بعدد السلاسل يبقى بعد 1 2 3 وفي رقم 4 بشتغل حشو و5 حشو. ليه؟ لان احنا هنسيب بعدهم 3 سلاسل. اما لو هتشتغلي من تحت بالشكل ده مباشرة بروح اعمل غرزتين حشو في المنتصف زي ما احنا شايفين كده 1 2 بالشكل ده. لو انت طبعا مش هتشتغلي على السلاسل نفسها هرجع هاخد 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وهروح اشتغل فين يا بنات؟
انا عندي تحت هنا في 10 غرزة عمود بلفة، صح كده؟ هنروح نشتغل فين فيهم؟ هروح اسيب 1 2 3 وفي رقم 4 هدخل اشتغل عمود، واللي بعدها كمان عمود يبقى 2، واللي بعدها كمان عمود يبقى 3، واللي بعدها كمان عمود يبقى 4. اهنا 1 2 3 4، دايما فوق ال10 اعمدة بشتغل 4 في المنتصف بالظبط. طيب بعد ما خلصت ال4 عمود بلفة بتوعي باخد سلسلتين 1 2 وهسيب عمودين واروح اشتغل في العمود الاخير عمود واحد بس. بعد كده ايه يا بنات؟ باخد 3 سلاسل 1 2 3 وهنزل فين؟ هنزل هنا عند العمود ده اشغل فوقيه غرزة حشو، ارجع 1 2 3. هيتبقى لنا ايه يا بنات؟ زي ما اتفقنا دايما ثابتين العمودين اللي في الاخر فوقيهم عمودين زيهم، ده 1. وفي ثالث سلسلة ارتفاع طبعا اللي هي رابع سلسلة ارتفاع من فوق 1 2 3 رقم 4 اهي. ثالث سلسلة لو ما سبتش السلسلة اللي تحت دي اخدتها رقم معايا بالشكل ده اهو، تاني عمود بلفة معايا. تبتدي طبعا غرزتي هتبتدي تتكون وتدينا الشكل زي ما احنا شايفين. هنا هيظهر معانا على فكرة، هنا هيكون عندي 2 من الوطواط، شكلين من الوطواط بتاعنا. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ يلا بينا نشوف هنشتغله ازاي. بنبتدي السطر بتاعنا زي ما احنا عارفين طبعا ب3 سلاسل 1 2 3 سلسلة، وبنعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندنا في السطر الجديد. طيب ايه تاني بنروح نعمله؟ تاني عمود بلفة بشتغل فوقيه عمود بلفة بردك زي. بعد كده باخد 8 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8. هنروح فين بعد ما عملت 8 سلسلة؟ شايفين العمود سلسلتين اللي هم عمود سلسلتين عمود دول؟ هروح اشتغل فوقيهم بالظبط عمود سلسلتين عمود زيهم بالظبط اهو، عمود سلسلتين. وبعد كده روحنا اشتغلنا غرزة العمود بتاعنا زي ما احنا شايفين. هاجي بسيب ال3 سلاسل وحشو 3 سلاسل، بروح للعمود اشتغل عمود فوقيه و2 سلسلة 1 2. هنسيب ال2 سلسلة وهنروح بقى نشتغل فين؟ شايفين اول عمود من ال4 اللي تحت دول بروح اشتغل فيه غرزة عمود بلف. بعد كده باخد 5 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5. هنعد من تحت نسيب ايه؟ هسيب بقى العمود 1 2 3 3 اعمدة دول، وهسيب انا عندي هنا السلاسل زي ما احنا شايفين. هروح لاخر سلسلة فيهم واشتغل من تحتها غرزتين، يعني اخر غرزتين فيهم هشتغل غرزتين حشو زي ما احنا شايفين كده 1 2 على اخر سلسلتين موجودين عندي في السلاسل. وهاجي فوق الحشو هشتغل حشو زيها، والحشو كمان اللي بعدها هشتغل كمان حشو ايه زيها، والسلسلتين اللي بعد الحشو بشتغل عليهم كمان 2 حشو، يبقى معايا 6 حشو ايه في الفراغ في المكان ده. 2 قبل غرزتين الحشو، و2 فوق غرزتين الحشو، و2 بعد غرزتين الحشو بتوعي زي ما احنا شايفين. عاوزه اقول لكم لو احنا كنا عاملين مضاعفات اكتر من كده كنت طبعا المفروض ان انا في المرحله اللي بعد غرزه الحشو رقم 6 كان بيبقى عندي طبعا العدد المربعات اكتر. في المرحله دي لو انتوا طبعا اكيد هتزودوا عدد المضاعفات عن اللي انا عاملاه اكتر مني. فطبعا بعد ما هتخلصوا السادس سلسله في البدايه كده هتاخدوا كام سلسله بقى؟ هتاخدوا 8 سلاسل مسافه. هيقابلكم الفراغ اللي زي ده بالظبط اللي بيكون طبعا فيه شبكه تانية هتشتغلوا فوقيها ايه؟ هتشتغلوا فوقيها 6 حشو بردك زي ما احنا اشتغلنا هنا بالظبط. وبتفضلي تاخدي 8 سلسله 6 حشو 8 سلسله 6 حشو 8 سلسله 6 حشو لغايه طبعا ما بنوصل بقى للمرحله اللي احنا فيها دي. احنا طبعا هنا عملنا 2 تكرار بس، فالتكرار بتاعي مش هينفع اخد بعد منه 8 سلسله لان ما عنديش شبكه هتقابلني بعد كده. هيقابلني ايه؟ هيقابلني الشغل بتاعي بشكل طبيعي. فهاخد كمان 5 سلاسل 1 2 3 4 5. وهنروح فين يا بنات؟ هروح اشتغل، هعد بقى من تحت عندي هنا، اسيب السلاسل واسيب اول 3 عمود واروح للعمود رقم 4 هشتغل عمود بلفة 1.
انا اشتغلت ليه 5 سلاسل يا بنات ورحت اشتغلت على طول عند العمود رقم 4 لاني ما عنديش شبكة تانية. لكن انتوا طبعا لما هتكونوا عاملين اكتر من مضاعفات اكتر من مرة هتبصوا تلاقوا هنا كان في شبكة وهنا شبكة وشبكة وشبكة، فما بين الشبكة والشبكة بروح اخد 8 سلاسل مسافة واروح اشتغل فوق الشبكة 6 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. طيب كده بعد ما اشتغلنا عمود بلفة باخد سلسلتين 1 2 واروح اسيب السلسلتين دول وهروح اشتغل عمود. بعد كده 8 غرزة سلسلة 1 2 3 4 5 6 7 8. وهنروح فين يا بنات؟ بلف الخيط على الابرة بسيب ال3 سلاسل والحشو ال3 سلاسل واروح اشتغل على اخر غرزتين عمود بلف عندي غرزتين عمود زيهم بالظبط كده. 1 2 تالت سلسلة ارتفاع عندي هنا بقى بدخل فيها 2. طيب السطر اللي جاي بيكون طبعا بنشتغله ازاي؟ بارتفاع 3 سلسلة. بس نشوف شكل الشغل بدأ يوصل لغاية فين. الشكل ده اهو، هنرتفع 3 سلسلة 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. هشتغل طبعا على تاني عمود كمان. احنا كده اشتغلنا اول عمود، بروح لتاني عمود وبشتغل عليه كمان عمود بلفة، باخد سلسلتين مسافة 1 2 وهنزل هشتغل فين بقى؟ من النص هنا كده يا بنات هشتغل غرزة حشو واحدة، بعدين سلسلتين 1 2 وهروح اشتغل فوق العمود بلفة عمود بلفة زيه، زي ما احنا شايفين اهو بيكون ده الشكل بتاعي طبعا اللي احنا قاصدينه زي ما احنا شايفين. سلسلتين 1 2 ونروح نشتغل فين يا بنات؟ انا عندي هنا طبعا احنا كنا اشتغلنا ايه؟ اشتغلنا عمود فوق العمود سلسلتين، هروح اشتغل على العمود اللي بعدهم ده على طول غرزة عمود بلف، وبعديه 3 عمود على ال3 سلاسل اللي جايين يبقوا المجموع عندي 4 كده. 1 2 3 يبقى كده معايا كام؟ معايا 4. 1 2 3 4. بعد ما اخدت 4 اعمدة هاخد 5 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 ونروح فين؟ هسيب اول 2 غرزة واخر 2 غرزة بروح للي في النص بشتغل عليهم غرزتين حشو 1 2. طيب بعد كده 5 سلسلة 1 2 3 4 5. بنروح فين يا بنات؟ احنا طبعا عندنا هنا المفروض ان احنا هنشتغل على العمود اللي هو طبعا الاخير من الاعمدة بتاعتي. بصوا نظبط بس الشغل بتاعنا ده اهو. هنروح نشتغل فين يا بنات؟ زي ما احنا طبعا اخدنا ال3 سلاسل دول هناخد ال3 سلاسل اللي قبل العمود بلفة دوت زي ما احنا شايفين في الاخر ده. هلف الخيط هنعد بقى 1 2 هسيبهم السلاسل واروح لرقم 3 اشتغل عمود بلفة، واللي بعدها كمان عمود يبقى 2 واللي بعدها كمان عمود يبقى 3 وفوق العمود نفسه بقى بشتغل عمود يبقى عندي كده 4 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالظبط كده. ارجع بقى ايه اشتغل زي ما اشتغلت سلسلتين وفوق العمود بشتغل عمود سلسلتين 1 2 وبنزل اشتغل غرزة حشو سلسلتين وبنشتغل فوق العمودين عمودين زيهم بالظبط عمود عمود زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون طبعا ارتفاعي 3 سلسلة كالمعتاد 1 2 3. هلف شغل الناحية التانية وهروح فوق تاني عمود اشتغل عمود، هيقابلني سلسلتين حشو سلسلتين باخد 3 سلاسل بقى فوقيهم 1 2 3 واروح فوق الحشو اشتغل غرزة حشو 1 2 3. وهروح فين دلوقتي يا بنات بقى؟ هسيب بقى السلسلتين اللي تحت دول واروح للعمود دوت اهو زي ما احنا شايفين هشغل فوقيه عمود وبعد منه سلسلتين هشغل فوق كل واحدة فيهم عمود يبقى كده 1 وتاني عمود بالنسبة لي يعتبر 2 يبقى اشتغلنا فوق العمود عمود فوق السلسلتين عمودين
فوق الاربع اعمدة هيكون عندي كمان 4 اعمدة، ونعد مع بعض كده بقى 1 2 3 4 5 6 7. طب عايزين كمان 3 عمود عشان نكمل ال10، يبقى هناخد ال3 سلاسل اللي جايين كمان. 8 كده، 9 عفوا 10. كده اشتغلنا كام؟ زي ما احنا شايفين اهو، اشتغلنا 10 عمود. بنكرر تاني كأننا بنكرر السطر رقم 1 مع اختلافات بسيطة. ان هنا طبعا في السطر الاول كنت بشتغل غرزة عمود زي ما احنا شايفين، هنا غيرتها بغرزة حشو، وكمان عندي هنا 3 سلاسل وقبليهم 3 سلاسل زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده علشان اروح من المكان ده للمكان اللي هروح اشتغل فيه هنا، هاخد 8 سلاسل مسافة. 1 2 3 4 5 6 7 8. وهروح اشتغل فين؟ عندي السلاسل طبعا اللي في الاخر هنا دي، هسيب 1 2 واروح اشتغل في رقم 3 عمود كده، 1 واللي بعدها كده 2 واللي بعدها كمان 3 والاربع اعمده فوقيهم 4 اعمده، يبقى كده 4 5 6 7 السلسلتين فوقيهم عمودين، 8 9 العمود فوقيه عمود، يبقى 10. اصبح كده اشتغلنا 10 غرزة عمود بلفة فوق 10 فراغات اللي احنا عديناهم مع بعض. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح فوق الحشو هشغل غرزة حشو، بعدين 1 2 3، وهروح فوق العمودين اللي في الاخر اشغل غرزتين عمود زيهم بالظبط. السطر اللي جاي بارتفاع 1 2 3، والف شغل الناحية التانية، واروح اشتغل عمود على العمود رقم 2. بعد كده باخد 8 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6 7 8. هروح اشتغل فين يا بنات؟ هروح اشتغل على العمود الاول من ال10 دول، بعدين هاخد سلسلتين 1 2 واروح اشتغل. هسيب بقى السلسلتين زيهم، بسيب فراغين زيهم بالظبط تحت 1 2، واروح اشتغل 4 عمود على ال4 عمود اللي هيقابلوني، 1 2 3 4. بعد كده 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هيقابلني السلاسل اللي كانت تحت دي يا بنات، هشتغل عندهم في النص هنا 2 غرزة حشو، 1 2. بقى احنا اشتغلنا غرزتين حشو فوق المنتصف عندهم. ارجع بقى بعد كده اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين، وهروح اشتغل طبعا ال5 سلسلة هنسيب زي ما سبت هنا بالظبط، هسيب بعدهم كمان سلسلتين. واحنا كده اشتغلنا فين؟ ادي 1 2، واروح لرقم 3 واشتغل عمود، واللي بعده عمود يبقى 2. هنسيب منهم بس نعد كويس. لا يا بنات عفوا، هنسيب منهم 3 فراغات من تحت، عشان طبعا احنا هنا في النهاية مش في البداية. هعد بقى كام؟ 1 2 3. في رقم 4 هدخل واشتغل عمود كده، 1 2 3 4. ارجع اخد سلسلتين، 1 2، هسيب فراغين واروح اشتغل عمود بالظبط، عشان ايه؟ تكون الشكل بتاعي متكون صح زي ما احنا ايه. هو احنا صح، احنا هنا سيبنا ال3 فراغات دول، مش 2 بس. وارجع بعد كده اخد 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8، واروح اشتغل فين؟ هشتغل على العمودين اللي عندي في النهاية غرزتين عمود بلفة زيهم بالظبط. طيب بالنسبة طبعا للسطور اللي جاية كلها بنفضل بقى نكرر نفس الخطوات بتاعتنا ونفس السطور بتاعتنا
زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. دي كانت الغرزة بتاعتي النهاردة، وطبعا الوطويط بتاعتي اهي بانت شكلها زي ما احنا شايفينها، مختلفة عن اللي شرحناها مع بعض قبل كده. يعني التانية كان فيها اكتر من غرزة، حتى كمان كان فيها غرزة البيكوت كانت بتبقى في ديل الوطواط وفي رأسه، لكن هنا غرزتنا اسهل شوية، تشبه شوية غرزة العنكبوت بس على شكل الوطواط زي ما احنا شايفين. اتمنى ان الغرزة تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.